ما عرفتش والله، ما عرفت منين غنبدا هذا الفيديو، واش بالسلام واش بمبروك، الهضرة كتلف، ما عرفتش باش. الف الف مبروك الاسرة الوداديه والعائلة الوداديه، التاهل التاريخي من جنوب افريقيا. الا جيت نتكلم على زولا ما غنوفيهش الحق ديالو، donc في les commentaires ب les likes فرقعوا هذا الفيديو ب les likes، les likes، les likes، les commentaires في حق كاع الوليدات وفي حق زولا اللي لطخ الثوب ديالو. داك ال tenue ديال زولا خاصو يدار ليه كادر ويتعلق في بن جلون، لان داك السيد شابو ليه، شابو المطيع، شابو الكل، الكل بدون استثناء. وشوف الان ما عندناش الحق نحاسبوا شي لعاب ولا نهضروا على شي لعاب. الف الف مبروك. ولكن الان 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 في هذه الظرفية انا كنقولها، في هذه الفرحة وفي هذا الشيء، الان واجب علينا اننا نخدموا ونخدموا اللياقة البدنية ديالنا ونخدموا بزاف ديال الحوايج، لان ال finale كيف ما قلتها لكم من قبل في كازابلانكا بزاف ما عرفتش شي وحدين ما واش حنا ما كنتكلموش من فراغ. انا ما كنجي ون partager معك واحد المعلومة الا وكنبحث عليها وكنقلب عليها وبزاف ديال الحوايج، ماشي كنجي وكنهضر. فيديو راني كنصورو وكنبقى محاضي في المونتاج، الا غلطت في شي حاجة كنحاول نحيدها ونعاود نسجل مرة اخرى. donc ال finale غيتلعب ان شاء الله في كازابلانكا ولا نعاود ان شاء الله ضد الاهلي. حاجة اخرى، رجعوا الفيديو اللي قبل من هذا، شنو قلت لكم؟ قلت لكم ان نخليه لكم هنايا، قلت لكم الوداد ان شاء الله عندي احساس غادا تاهل، وقلتها لكاع الدراري الوداديين اللي كيعرفوني وغيدخلوا الان وغيخليو لي في les commentaires شنو قلت لهم. قلت لهم عندي احساس اننا غادي نتاهلوا، والاداء كان رجولي وكان قتالي. هذا ما غنقولوش انه كانوا بعض الاخطاء اللي ما خصهمش يكونوا، ولكن الحمد لله التاهل ينسينا كل شيء. على العموم الا جيت نهضر كذلك على سعيد الرئيسي، رئيس ديال نادي الوداد البيضاوي، راه هذا رابع نهائي غادي بالقيادة ديالو. اللمسة ديال المدرب واش بانت ولا ما بانتش؟ vraiment غنقول بانت 100%، لان الوداد اليوم مغاير، لان الوداد دافع على المرمى وخلقنا فرص وجاونا فرص وضيعناهم، ولكن à la fin راه كانت شي حاجة اللي historique صراحة ولله. هذا هو الشيم ديال الابطال، باش تربح ساندونز وتاهل ضد ساندونز في الملعب ديالها، راه الامر ماشي سهل، امر ماشي عادي. الان الاعلام المصري غيبدا يهضر وغيبداو التاويل وغيبداو الخرافات والخزعبلات ديالهم، هادشي حنا عارفينه. غنمشيو عندهم ان شاء الله للقاهره، استاد القاهرة، وغنلعبوا معاهم كره ان شاء الله، وغنجيو باقل اضرار، ولما لا ان شاء الله الفوز في مصر، لما لا، قادرين على اننا نسجلوا. وان شاء الله كذلك جحيم دونور، دونور يدور ان شاء الله. ماشي الوقت باش غادي نتكلم على هذا الشيء، ولكن الان واجب علينا كل العمل والخدمة، الخدمة، الخدمه، vraiment خاصنا نخدموا. وتحياتي لجميع الوداديين. فيديو فيه 3 دقائق بركة، ما بغيتش نطول اكثر من هذا الشيء. يلاه كيجي من القهوة عيان مسخسخ، يلاه كصليت العصر. تحياتي لكم وديما ديما وداد، وما تنساوش ال partage ديال الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل. و viva viva الواك.